واخويا السلام عليكم. واش راك اخويا داخل في وسط البهيم هنا والقنان ما عرفت كتافنا بالله، شي خلفنا وشي يمشي بحالته. والله الا مشات لي عجبه والله ما عرفوني فيها بالله. جاب الله مولا تعاونت معاه شوية وهو تعاون شوية. وشحال داير هاد العجلة اللي مشات ليه؟ شحال داير؟ 1,60 مليون. موجود الخير تبارك الله، ياك اخويا؟ الخيورات ديال سيدي ربي موجودة. موجود الخير في الاربعة، ياك اخويا؟ هادو شريتوهم دابا فين غاديين بهادو؟ هادو انا رباط، انا رباط ماشي. قول لي هادو دابا اللي شرا شي واحد تيجيبو تقابلوه ليه، ما عندي ما نقول. تبارك الله عليكم، وراه خصكم تعقلوا، ياك اخويا؟ ما عمر جا شي واحد بغى يدي عجله ماشي ديالو؟ لا، ما عمرو وقعت لكم؟ باش كتعقلوا دروكا؟ الحريفيه كتقرا في السوق دروكا 6 سنين 7 سنين، تعرف طيوب. تعرف اللي يلاه بادي يلاه ما عندي ما نقول. وراه هادشي اللي كتقوم به راه واعر شوية. عمل جيد هذا، عمل جيد ما عندي ما نقول. وراه حتى انتم راه شوفوا النية هي كلشي. راه ما يجيش شي واحد يصيدكم شتي الا كانت نيتكم زينة راه ما غاديش تصيدوا. نعم اخويا، السوق غالي، السوق غالي كاين الثمن. والله يرحمنا يا خويا، الله يرحمنا ويجيب الشتاء ماشي زيان ثاني. باش عرفتي دابا هذا هو مول العجل؟ باش عرفتي ولا هو عارف ديالو؟ اصلا جايبونا الزوق كل ما جايبو داك العجل. هيا يا خويا راه من الصباح ولا ما عرفت من البارح وهو هذا العجل بين عينيه. يا راه سير سير سير، الله يسر لك اخويا، تبارك الله عليكم. نعم اخويا، شحال شريتو هذا؟ 300 مليون ونص. عجل هذا ياك؟ عجله تبارك الله. واش بيتو الكسيبه ياك ولا بيتو شي مناسبة؟ كزار. سير الله يسر لك اخويا. هاد السيد كزار هذا. فين عندك المحل؟ فين؟ بحال غادي لجهة طريق كازا. الله يسخر لكم، الله يسر لكم. انتم الاخوان هذا دابا راه مشى للمكزاره ياك؟ هذا دابا مشى عند الكزاره. تبارك الله، الله يسر لكم، تبارك الله عليكم. ما عندي ما نقول. هذاك السيد وهذاك الاخر الله يكون لهم العوان والله يعاونهم. هذه 640 640 670 670. ايه الوحدة؟ لا بجوج، بجوج بهم. ايه تبارك الله. وانا تنقول انا واش لا بجوج 670 670 اللي قلنا 6 3 مليون 3 مليون 3 مليون و70. تبارك الله. 33000 درهم و500. 33000 درهم و500. ما عندي ما نقول. دابا انتم تقولوا هذا الحساب، هذا الحساب شوية صعيب. اي صعيب. دابا قليل اللي تيحسب بال1000. نعم. واي يا الله يكون في العوان. دوك الدراري اللي تيعاونوكم ما كاينينش. انتم الاخوان هذا راه كزار في طريق كازا حدا ال terrain، والله يسهل عليه والله يسخر ليه. دا هاد الكسيبه قال لك بغى يمشي يذبحهم اليوم ولا امتى؟ اليوم بغا يدخلوا هذا دابا. سير الله يسخر لكم، تبارك الله عليكم، الله يسر. غنرجعوا عند صاحبنا عند الرباط. تحياتي لك اخويا، والخدمة ديالك راه صعيبة شوية. واش في اي سوق ولا غير في الاربعة؟ الاربعة وثلاث. ثلاث ديال فين؟ ثلاث بن قريب. واش هو تيعمر بحال هكا؟ شوية ماشي بحال هنا. الاربعة هنا كاينه السلعة، كلشي يتجمع، كلشي يتجمع هنا. السابق كامل يتجمعوا والجزائر كلشي يتجمعوا هنا. صحاب ورزازات، صحاب دار بيضاء، صحاب قناة ملكونه، صحاب بن قريب، صحاب سبوع، كلشي يتجمع. كيجيو الناس من الرباط لهنا. الرباط ولا بزاف، الرباط ديال برا كازا بزاف. سير الله. الناس تيجيو من كازا بزاف ياك؟ كازا كيجيو شوية شوية، مابقاش كيما كان العام الاول ولا العام الاول، كنقول ديال برا ولا بزاف. اقول لي ما عمر ضربك شي عجل، ما عمر ركلك شي عجل ولا وما عمر عفط عليك زعما. والخدمة ديالك اخويا bravo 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 bravo، والله يكون في لك العوان. فين هو؟ دابا نمشي عنده، دابا نمشي عنده. سير الله يسخر لك. شتي هاد الخدمة باش تيقوم هاد السيد هذا، الله يكون في العوان والله يكون في ليه العوان. والله يا خويا انا ما نقدرش نخدم هاد الخدمة هادي، صعيبة شوية. والله يكون في لك العوان. اقول لي معاش دخلتي للسوق انت؟ السوق راه كنوضوا مع 12. مع 12 الليل وانت هنا؟ 12 الليل حتى العصر لين نضحك. لا شي دوك 12 كلشي 44 ثاني تغدى. ما يكون في العوان اخويا. راه واش سمعتي اش قال لك هذا السيد هذا ولا ما سمعتيش؟ قال لك اسيدي من 12 الليل حتى العصر عاد اللي بيخرج من فوسط هذوك البهايم. ما كذب عليك بالله. الله يكون في العوان اخويا. انا دروك الشريك 360000 قل 400 هي اللي ردنا مولاها. بشحال؟ 360000 قل 400. باش شريتي هذا؟ الله يكون في العوان اخويا. واش غادي به؟ الموس. الموس. الحانوت راه خاوي. زين الله يا اخويا الله يكون في العوان. قال لك الحانوت راه خاوي، المحل خاوي. خصها الساعة. ودي السلعة عند صاحبنا راه هو راه عنده تبارك الله stock تما. كاين اللي مليح، كاين اللي مليح تبارك الله. الخير ديال سيدي ربي. ها عندك سير الله يسر لكم اخويا وتبارك الله عليكم. تعال قلب، تعال وتعالى اخويا قلب، تعالى وتعالى قلب. والله الا اللحم 105. شحال؟ هذا 105. 150؟ والله الا 105. 5 360 قرب 400. ها هي باقي. قلب اخويا، قلب قلب. اش عايزتني انا ما بغينا نخسروا معاك حتى حاجة واسر. صور لك 400 بدارك موبايل الفخار. 1000 ريال. بغيتي العجل ب 6000. ما كتخسر الهضرة، انا كتسعى عندي كلها. بغيتي العجل ب 6000 عطيك 2000 ريال. الربح هادشي. والله ما فات هاد 400. دابا علاش عيطتي لي انا غادي؟ عيطت لك راه ما كدي معايا الربح. سير الله يرحمك. باش؟ ما كمل. عطيني 4000 قرص العجل. قرص العجل. عطية 4000، عطية 4000 والله يربحهم. سير اخويا. ما عنديش والله. عندك اخويا؟ لا سير اخويا سير. هو راه باعو دا فيه. شحال عطيتيه ديال الربح اخويا؟ شحال؟ 4000 ريال. 4000 ريال. ما عندي ما نقول. صورنا 4000. دابا انت ديتي 4400 ضرب، ما عندي ما نقول. هذا هو الحلال حيت بينتي ليه. 4400 الحاج راه كاين الخدام اللي تيخدم فيها يومين 2200 النهار. سير اخويا شد فلوسك، شد. تعالوا سير اخويا الله يسخر لك، ما تبقى ليه حتى حاجة. سير الله يسخر لكم اخويا. وهذا هو السيد اللي شرى العجل ودا فيه 4400، الله يكون في العوان. وانتم الاخوان اللي تيخدموا في الحلال الله يكون في العوان، اللي تيضربوا تماره. اخويا السلام عليكم. واش اخويا داخل في وسط البهيم هنا والقنان؟ ما على كتافنا بالله. شي خلفنا وشي يمشي بحالته. والله الا مشات لي عجبه والله ما عافوني فيها بالله. جاب الله مولا تعاونت معاه شوية وهو تعاون شوية. وشحال داير هاد العجل اللي مشات ليه؟ شحال داير؟ مليون و60. مليون و60. ما غنجيبها لك. الله الله. شحال كتصور بعدا باش تخلص؟ تصور لو ما تصور 3000 لو ما تصورهاش القضية راجعه للبركة. دابا خصك تخدم على هاد العجلة دابا تقريبا عام ولا؟ بينا كل عام كنعطيو شوية. الله الله. ومساعد معاك مولاها؟ مولاها مساعد معانا. الله يكون في العوان. الله يكون في العوان. باش تعرفوا الاخوان راه بالنسبة لنا هذه الخدمة اللي تيقوم بها السيد. شوف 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 وسط القنال وقال لي كاين اللي يعطيه. الو حاب الفيديو والله ما عرفت كتابنا كندو الدراري حاله المطيبه. وراه حلال المعلم، عرفتي فين داخل انت؟ راه في وسط القنال. قول حلال مطيب. ولكن شكون اللي دا لك هاد العجله؟ شي واحد دروك ما عرفت غفلوني دغيا طيروا لي. راه خصك تعقل على مول، على مولا مع البقر كثر. طبط هذه طبط هذه ما عرفنا شكون طيرها. الله اللي غادي، الله اللي غادي يعاون. وانا ذاك راه ما دا والو. وما دا والو والله حنا غادي عاودنا لله. الله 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 الله. كما تشوفوا الاخوان صورت مع ذاك الدري وجينا لقينا هذا السيد هو راه اكثر من هذاك. الله يكون في العوان، الله يكون في العوان. اللي عنده الوليدات مسكين بغى يدخل عليهم، اللي بغى يدخل. لا صورتش ديت تاكل ما صورتش كله معاك. لا اله الا الله، لا اله الا الله. قول لي المرضي دابا اللي بغى يعاونك يجي الاربعاء هنا، راه انت كتكون هنا دابا في الاربعاء. لا ما هنا اللي بغى يعاوننا الله يجازيك. الله يكون في العوان اخويا. بالنسبة انت الكسابه اللي بغى يعاونوه الناس اللي تيبيعوا ويشريوا هنا دابا اكثرية ما في راسهمش. شي جمعية بغات تعاوننا الله يجازيها. اللي يعاونوك على هذيك العجلة اللي مشات لي. شحال هادي باش مشات لك دروك؟ مشات لي العام الاول. قول لي العام الاول. كما تتشوفوا الاخوان راه العام. تلقى درك كملتيها في الخلاص ولا مازال؟ كملتيها في الخلاص ولا مازال؟ صعيبة شوية. والله يسهل عليك اخويا وتبارك الله عليك. انتم الاخوان هذه هي الخدمة ديالو اللي تيقوم بها هذا السيد، والله غادي يعاونوك. المهم انا هذا الفيديو هذا انت راه كتكون هناك. واش السمية ديالك؟ السمية الحسن حاتم. الحسن حاتم. الحسن حاتم، تبارك الله عليك السي الحسن. ها انتم الاخوان اللي جايب بهيمة ديالو بحال هذا السيد، هو جايب ليه بهيمة وحطها ليه واحد شوية غادي يرجع، ها هو كاع ما عقل عليه، دروك يجي يدي عجل. وعاقل على هذا السيد دروك ولا ما عاقلش؟ لا راه مشات لي عجله ما فراسكش. مشات لي راه قال لك غفلوه. عام الاول قال لك. ايوا الشي راه دابا عجله شحال باش بيخلصها؟ دابا تيقلب على الفرانك ولا شحال تقريبا تتقابل البيمه شحال؟ 100 ريال. لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. والله يكون في لك العوان. تبارك الله عليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.